لا. لا لا زينب، حيدي حيدي ال haut-parleur. لا لا زينب، حيدي ال haut-parleur، حيدي حيدي، خليك راك انت عاديه قبيله مزيان، تفضل. باغاكم مادام هي عزيز انت وهي بعد قالت لكم الخير مزيان، وما عزيزه عليها وانتم عزاز عليها، انتم كتقولوا بعيد عليكم، هي بالعكس باغاكم تكونوا معاها. حتى طالبوا الحق الوالد ديالك، راه والدكم هذاك، راه باكم. وانا نذكر لك واحد النقطه لاله زينب. زيد زيد زيد. ربما انتم ما عارفين والو، هي عارفه. ولكن لاله مليح، حنا ما عارفين والو، علاش كيوجهوا لنا اصابع الاتهام؟ هادشي اللي بغيت ها. لا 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 لا، دايره هي دايره بالبنجول. هي دايره. هي عارفه. ولكن عندها بلاتي الاستاذه زينب، واش ابتسام عارفه القاتل الحقيقي؟ عارفه كل شيء. عارفه، ايوا سي طارق، اش تقول انت الهضره؟ لا، ولكن ما كتوجهش لهم اتهام، ما كتوجه اتهام حتى واحد، ولكن ما غدير يدها في يديهم وتقلبوا له قاتل. ولكن القاتل حتى هما باهم وحتى هما. واش القاتل؟ بلاتي بلاتي، نعم تفضل السي طارق، بلاتي الاستاذه زيد، زيد اش تقول انت؟ دابا ما عرفتش كيفاش غادي نرد حيت كتناقض في الهضره، ما قول لي. فهمتهاش السي خالد. قول لي. دابا كتقول لك ولكن انت انا بيت القاتل ديال طنجة. واخا الاستاذه. ولكن انا كنقول لك شي واحد كان تات هز عليه السلاح الوظيفي، كنقول شكون اللي كراني location de voiture، سميت الزوجه ديال من ديك location de voiture، شكون اللي دار لي اللي معاه اللي دار لي ديال 3 شهور. هادشي كله كاين، عارفين نتوما، عارفين حنا، وعارفين. انتوما عارفين. بلاتي الاستاذ زيد، بلاتي. انتوما خاصكم تكوا. بلاتي الاستاذ زيد، بلاتي، انا غندخل الوسط نسول عافاك. دابا تتقول لك شي واحد. علاش ما سولتيش على ال portable ديالو؟ استاذ زيد، علاش ما سولتيش على ال portable ديالو؟ علاش؟ ونصحح لك واحد المعلومه، عندك غلطه استاذه. قول قول طارق، قول. اه. هي انك كتقول ليه portable ات، والمرحوم راه عنده portable واحد، ما عمرو فات portable استاذه، واحد فقط. لا، عنده جوج، واحد سميت واحد من العائله، ثلاثه. لا استاذه، والله ما كاينه هاد الهضره وانا متحمل. وفينا ال portable؟ ياك ال portable واحد، فينا هو؟ فينا هو؟ ما سولتوش عليه؟ وكيفاش غنسولوا عليها لاله والبوليس اللي داروا المعاينه؟ لا، غتقول البوليس راه موظفين ديال الدوله، قول عطينا ال portable ديال بانا، عطيني ال portable ديال بابا. راه واقيلا ما سمعتيش المداخله ديال الوالده، راه قالت لك لاله ملي عطاوها المحجوزات راه automatiquement لاله راه التليفون راه ديال مسؤول امني كبير، راه فيه نوامر، فيه des messages ديال الخدمه اللي هما مهمين غادي. يعني شدوه البوليس؟ لا لا لا، لا، هو عنده واجبات ديال الخدمه، ولكن عنده portable خاص. اي واحد في الدنيا عنده portable. فين هو ال portable طارق؟ فين هو ال portable؟ واخا الاستاذ، فين هو ال portable طارق؟ ال portable اللي كان عنده فينا هو باش كنهضر معاك به. ومالي انا كنت معاه كتسوليني؟ راه ال portable خاصكم تطالبوا به، هنا كيشوكوك، واخا يكون ام خادم ام مسؤول، نقول لكم فين ال portable، عطاو لكم ال portable، عطاوها 850 درهم، عطاوها العقد ديالو بين الاخر ديال location voiture، عطاو رخصه وطنيه، عطاو رخصه السياقه، ومعهم 850 درهم، وعلاش ما عطاوش portable؟ كنت تسولوا اذا. بلاتي بلاتي الاستاذه، بلاتي طارق. شنو زعما دابا كتقولي بانهم هما اللي داوه؟ ما فهمتش. رباكم هذا، خاصكم تسولوه. كتقولي ما خاصكم تسولوا. هادشي كامل. وسولوا شكون اللي داه. التليفون عندهم. قولوا شكون اللي داه، قولوا ياك ما خولوش parmi d'accident، سولوا فين ال portable. سولتو انتم على ال portable طارق ولا ما سولتوش؟ والوالده سولات، قال لها هادشي اللي كاين شريفه، هادشي اللي عطاونا. ما كاينش. كاينش هادشي اللي كاين. لا، قولي عنده ال portable اللي يهضر معاك ذاك هي. وراه portable باش هضر معايا. ملي عيط لك اش قال لك؟ طارق اش قال لك؟ بلاتي استاذ، بلاتي. فينا هو؟ بلاتي بلاتي استاذه، ملي هو طارق، طارق ملي هضر معاك اش قال لك انت بالضبط؟ عاودنا هذا الموضوع بزاف السي خالد. واخا ما نعاودوش. دابا علاش غادي انت كنتي تعيط لك باش تمشي تجيبو، ياك تمشي باش تمشي تجيبو؟ غير بلاتي غير بلاتي غير بلاتي. والله يخليك. هو عنده طوموبيل باش دار السيد، علاش غيعيط لك؟ عنده طوموبيل، بالك كان بغى يجيب الطوموبيل. تفضل. اسمعني السي خالد. قول. راه كنمشي نجيبو، راه كنمشي انا وبعض المرات خوه. راه خوه راه خرج في واحد المداخله وقالها بفمه، واخر حديثه كنقول لك كان دارها، راه مشيت انا ورشيد من مورايا. اي باش تعرف بان الكلام اللي كنقول راه صحيح. لا صحيح. القضيه اللي كتهضر فيها. شوف، وهاد القضية اللي كتهضر الاستاذة زينب كتقول لك عيط لك ما عيط لك، انا راه كنزيد ناكد بانني وراه انا اللي قلتها لهم عباد الله، راه انا حيت لاش بغاك، لاش بغاك، لاش عيط ليك؟ وشوف la conversation راه حدا ما كاملة، واقيلا شي 20 ثانية ولا ما كاملة. اش قال لك فيها؟ ولدي كي داير بخير فينك؟ قلت ليه انا خدام، قال لي باقي ما ساليتش، باقي ما ساليتش، صافي الله يعاونك. هادشي الهضرة اللي دايرة بيناتنا. صافي. ونزيدك واحد القضية سي خالد، دابا هاد الهضرة اللي كنقولوا حنا ما قلتيليش علاش بغيتيني؟ ياك ما محتاجنيش شي حاجة؟ واخا بغاني ديك الساعة سي خالد، انا راه مازال خدام اصاحبي. وعشرين يا خميس، 20 يا خميس. اسمع السي خالد نكمل لك واحد النقطة. 20 ثانية كيهضر معاك من 5 5 و25 خميس. وشكون اللي كيهضر معايا؟ القارين ديالي. شكون اللي هضر؟ وهي تقول لك كان ميت مع 5 و25. والله الا دابا يعني هي دابا كتكذب حتى المحاضر ديال الشرطة اللي كتقول لك بان الحادثة وقعت ما بين ما كنت حيدي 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 ال haut-parleur، حيدي ال haut-parleur يا استاذه، حيدي ال haut-parleur وهضري غير عادي. تفضلي الاستاذة. الاستاذة زينب. سير سي طارق بين ما جات الاستاذة زينب، غير زيد زيد تفضل. الو الو يلا تفضل. قلت لك استاذه زينب منين ما هضرش معايا هو، شكون اللي هضر معايا بالتليفون ديالو؟ لا قلتي 25. هو هضر معايا بصوته باش انا توريني في صوت المرحوم الله يرحمه. 5:30 كان ميت. باش عرفتيها 5:30 كان ميت؟ حنا عارفين قلتي 5:25 ومع 6 قالوا لكم راه مع 6 تبغتوا بانه مات مع 6. هو مع 6 كان ميت قالوا بالمحضر. مع 6 تبلغات الوالدة. مع 6، لا مع 6 ماشي تبلغات مع 7، ولكن مع 6 في المحضر ديال الحادثة مع 7 كان شي حاجة كان ميت. مع 6 كان ميت. 6 ولا 7؟ كيقولوا مع 6 كان ميت. ايوا انا راه المحضر كاين تناقضات مع 5:25. اذا ذاك المحضر مزور. لا ماشي الساعة كنتي كيهضر معاك ثلث ساعة. فين اختي قلت ثلث ساعة؟ فين عمرك سمعتيني قلت ثلث ساعة؟ واش بقيت تقول لي شي حاجة ما متاكداش منها؟ انت ودي هو رباك هو باك. ما تبقايش تقول لي شي حاجة ما متاكداش منها. قلتي شحال؟ قلت 20 دقيقة. لا واقيلا قلت 20 ساعة. لا 20 ثانية الاستاذة، 25 ثانية هادشي اللي قال هو. استاذ الله يهديك استاذه، واخا كتقولي بان ذاك المحضر مزور ياك؟ السي خالد، السي خالد مزور، مزور كيكون شي مزور. نعم تفضل سي عبد الصمد. سي طارق سي زيد واخا تفضل تفضل السي عبد الصمد. يا خبره واش السيد مضروب راسو بجوج اللوجي تقباس ومقموش ومقجوج وما دارش يتشريح وطلعنا العينات وما دارش يتشريح، ما كاين والو، يقدر في دغيا. هذا راه مسؤول امني هذا كبير. واخا واخا الاستاذة زينب زيد السي عبد الصمد تفضل جاوب السي عبد الصمد على رسميا في المحاضر ديال مصلحة حوادث السير ديال المفوضية ديال الجديدة كيقولوا بانهم تلقاو اتصال هاتفي بالمصلحة مع 46 دقيقة، يعني 7 قل ثلث. اييه اها. والمحضر ديال المعاينة ديال الحادثة داروه مع 7، يعني من بعد 20 دقيقة التحقوا بالمكان ديال الحادثة. هادشي اللي كاين في المحاضر الرسمية. دابا قارنا ما بين التوقيت ديال المكالمة ياك ديال السي طارق اللي تواصل به المرحوم. دابا واش شد معايا؟ انا غادي معاك. 46 دقيقة، 46 دقيقة جات المكالمة، يعني السيد ميت، مات السيدة. السيد ميت. ومعاش قال السي طارق؟ قال 5 و25 25 و25 دقيقة. ما قالش لك فين كان السي طارق؟ لا استاذ شوف ما قالش ليا فين كان، كون كان قال لي فين كان غادي نقولها. غير سول عليك صافي صافي هادشي. شوف دابا حنا دابا غير كنجبدو فلاستيك استاذ بلا عرفتي علاش؟ تفضل تفضل طارق. وخلينا نهضر عافاك. يلا خليه يهضر السي عبد الصمد الله يجزيك بخير، خليه يهضر. تفضل سي طارق. عبد الصمد، وسي عبد الصمد كتسمعني؟ تيسمعك تفضل. تفضل كنسمعك، كنحيد الميكرو باش ما نبرزطكمش. تفضل. واخا قلت لك بان دابا هذا النقاش اللي كنهضروا فيه ديال المكالمة راه غير كنضيعوا فيه الوقت، عرفتي علاش؟ بان هذه القضية هذه ديال l'appel. راه ساهله بان الشرطة تمشي تجبد لي التسجيلات من عند الشركة اللي هي اللي كان داير فيها المرحوم la carte la puce ديالو، يا اما اتصالات يا اما، ساهله جدا. يعني حنا بلا ما نبقاو نضيعوا فيها الطاقة ونبقاو نهضروا بزاف، يعني البوليس الا بغاو يجبدوا المحادثات ديال 3 شهور شهرين راه ساهله عندهم. واش فهمتيني شنو بغيت نقصد لك؟ نعم. حيدي الاستاذة زينب، حيدي ال haut-parleur، هضري غير عادي الله يخليك. يديروا بان ويكتبوا احضر ما كاتبينهاش. راه ما كنسمعوش. الامن هذوك اللي داروا حادثه ذاك المحضر ما عندهمش حق، خاصهم يديروا بان الهاتف محجوز، ماشي يقول لكم ما كاينش صافي، الا كاينش الهضرة. ولكن شوف لا زينب، التليفون سي طارق اخويا طارق، اش من التليفون كان عند المرحوم؟ انت ما عرفتش ولدي، راه ما عارف. بلاتي الاستاذة، المهم بلاتي الاستاذة.